السلام عليكم الخوت. في هاد الحصة ديال الصباحية بديت ضروري كنسخن، وعاوتاني هنا الخوت تسخن muscle up باش كنطلق مزيان. وهنايا الخوت كندير القبص في يديا ضروري باش كاع ما نزلق في la barre كيف ما كتشوفوا. هنايا الخوت درت هاد ال série هذا، درت فيه pull up وحده و muscle up وحده و barre dips وحده، 22 كيلو، عاودتها في 5 سيريات. هنايا الخوت درت 6 pull up زائد muscle up وحده زائد 6 barre dips زائد muscle up وحده ب15 كيلو. وهنايا في هاد ال série درت 5 pull up زائد muscle up وحده زائد 5 barre dips زائد muscle up وحده، وتا هي ب15 كيلو. وهنايا الخوت درت 4 pull up زائد 2 muscle up ب15 كيلو، عاودتها في 3 سيريات. هنايا الخوت درت قبص ليديا ضروري باش كاع ما يزلقو. هنا درت 12 pull up زائد muscle up وحده زائد 12 barre dips زائد muscle up وحده ب10 كيلو. هنايا درت 10 pull up زائد muscle up وحده زائد 10 barre dips زائد muscle up وحده ب10 كيلو. هنايا درت 8 pull up زائد muscle up وحده زائد 8 barre dips زائد muscle up وحده، وتا هي ب10 كيلو. وهنايا درت 12 pull up زائد muscle up وحده زائد 12 barre dips زائد muscle up وحده، وهاد المرة ديال الخوت درتها ب5 كيلو. وهنايا درت 10 pull-up زائد muscle up وحدة، زائد 10 barre dips، زائد muscle up وحدة، وتا هي ب5 كيلو. وهنايا درت 8 pull-up زائد جوج muscle up، زائد 8 barre dips، زائد muscle up وحدة، تا هي ب5 كيلو. وهنايا الخوت في الاخر ديال الحصه، ساليت الحصة ديالي بشوية ديال pistol squat، درتها ب20 كيلو. درتها الخوت، درتها ستة pistol squat، درت ثلاثة répétitions في كل رجل وعاودتها في خمسة سيريات. صراحة الخوت programme ناضي. عرفتي الخوت، ملي ساليت بال squat طلعت الخوت حصة ناضيه.